الاخوان والله تتكملوا هذا الفيديو. بالله هزيت الكتاب ديال خويا الصغير كيقرا في الرابع، هزيته بالصدفة وتصادفت مع واحد النص كاتبينو لهم وكيقرا في مستوى الرابع ابتدائي تبارك الله. شوفوا معايا شنو كاتبين لهم الاخوان، واحد النص اش كيقول. شوف شوف شوف، انا نقرا لكم. يقوم بحركة بسيفه، با بام باق ترتلق طق ترتلق سق سرملق ياق زدف زرد لف بف رف زدف. دخلنا عليكم بالله دابا الاخوان، واش هذا تعليم؟ واش هذا مقرر مدرسي يطلبوه المدارس للتلاميذ في وسط المؤسسات المدرسية؟ لا يسمح لي، ولكن باش تبيع كابلي ديال النحاس وتمشي تعبرو للكيلو وفي الاخر يطلع عامر غير سيما، خاصك تكون هندي اخويا. تروح الدرجة ديال النصب وصلوا ليها راه ما يمكنش. العين القاتلة. كاين العين القاتلة. العين القاتلة يعني أذاها وضررها إلى الأذى القتل، والضرر ديالها كيوصل للقتل. وكما جاء في الحديث جاء في الحديث أكثر من يموت من أكثر أمتي من بعد يموت قضاء من الله أمتي وقدره بعد بالأنفس، قدره. تورد الرجل القبر والجمل تورد القدر. الرجل القبر. ذكي ذكي، انت ذكي وذواق. مبثوثة أفلا ينظرون الإبل كيف خلقت ولا السماء كيف رفعت. أفلا ينظرون. الو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. كاينه هدى؟ شكون اللي بغا؟ قول لها صاحبها اللي في فرنسا راه عاد جا. قول لها الشهاديه راه OK، انا نتسناك يلا. مريض لا؟ Pardon؟ وقيلا مريض لا؟ كيفاش مريض؟ ايوا انت كتسول على هدى وقيلا مريض. Non c'est normal اخويا، اسمح لي، حنا عند فرنسا عادي نجي عند ma copine وهذا، désolé ها. هي désolé جيتي من فرنسا؟ Oui, c'est elle qui m'a donné son numéro. S'il y a un dérangement, je peux raccrocher, désolé. Comment tu t'appelles toi? Quoi? Comment tu t'appelles? Comment je m'appelle? Shadi. Ah. Mon nom c'est Shadi. Shadi? Oui, j'habite à Paris. Oui. Tu habites à Paris? Oui, j'ai une société ici au Maroc. Et c'est au Maroc, quelle ville habite toi? Et à Rabat, France est à Koldak. Oui, Pardon? Pardon? Allô? عمي؟ عمي؟ Allô, عمي؟ Tu où, عمي؟ لا لا بالعربية. Allô, allô, السلام لالا. السلام، شكون معايا؟ Oui, c'est Shadi de Paris. Tu te souviens pas? C'est Houda, non? سميتو شادي. Pardon? انا ما تعرفتش شي واحد سميتو شادي. Désolé, papa هضر معايا وعايرني قال لي حمار ما تبقاش تتصل، désolé لا dérangé. اي راك عرفتي علاش؟ لحقت انت كتبقى تسول في شي واحد انت ما كتعرفوش. Non, désolé, c'est la première fois que j'ai appelé à ce numéro parce que tu m'as donné ton numéro. عندي les MSN ديالك aussi, c'est pour ça je veux te voir. عاد جيت البارح من المطار وهذا. وفوقاش انا عطيتك هاد النمرة؟ عطيتها لي في MSN bébé. فوقاش؟ عطيتها حبيبه في MSN, ça fait 2 mois دابا. 2 mois؟ Oui، باباك بعد، عمي بعد ولا؟ لا. باقي واقف حداك؟ اه. Putain حمار هذا. Oui. وانت اللي حمار، عرفتي علاش؟ حيت انت اللي كتعيط في واحد. علاش عايرتيني؟ حشومه عليك انا. شوف شوف، ما كاينش شي حمار قد باك. حشومه سيدي. علاش تقول الحمار؟ ما قلت ماشي عليك اسيدي. على من؟ والله سيدي ماشي عليك. على من كتقولها؟ انا تنقولها ديما عادي، عندنا هنا في فرنسا تنقولوا حمار عادي، ماشي عليك اسيدي، ما يمكنش ولا كان نعايرك. الحمار عندكم عادي؟ انت وباك اللي حمير بجوج. ماشي تتعاير لي بابا. لا. تتعاير لي بابا سيدي ياك. باش فهمتي؟ وانت كتقول لي عادي عندنا حنا حمار. انا سيدي عايرت هذاك اللي ما عرفتيش. فينا هما الشباب؟ فينا هما؟ كلشي خدام. انا تنبيع وشري. اش تشوف؟ اش تشوف؟ خدام علاش انا تقول وتمشي تجبد 4000 6000 تجبد 5000، علاش ماني انا؟ عندي الباك وعندي الدبلوم وما خدام. عندك الباك دير الشرا، بيع كاوكاو بيع. شوف خويا اللي تنعرف بغيتي الفلوس، هاك كوبا كاوكاو دابا بيع وشري. انا تنبغي الراية وتنبغي الله وتنبغي امي وبا. الف مرحبا. ما عليكم الا ديروا متابعه للصفحه ديال التيك توك ديالنا، التيك توك تكتكو، انت غير تكتك وسكت، j'aime j'aime وسكت. ايوا بما انها قريتو عندي ساعتين وعيتو بالدراسة، غادي نعاود لكم شي نكات غادي نلطفوا الجو وتموتوا بالضحك وفيها عبره. غتقتلينا بالضحكه استاذه بحال المرة اللي فاتت، ماشي حشومه عليك. هذا واحد التلميذ كان كيقرا مزيان وجاب 18 وبات كيحفظ. واحد النهار كان كيقرا وهو كيقرا مزيان بحالكم، كيقرا مزيان هو ينعس الصباح حتى شي 8:30. فاش فاق ويقول له با وانوض، قال له حساب لي صونات. والله لا احسن استاذه بالله، احسنت النكتة. فيها عبره، فيها عبره، كاين عبره، كاين عبره، خذ عبره. هذا الاطار. اذا قبل ما نبدي نهضر في الجوهر ونخرجوا جوهر عندك شي جوهر كيفاش اول مرة؟ باش ندير فيكم plaisir. ياش دير فيه plaisir، غير دير فيه plaisir. انا باغي نتكلم شوية في الواقع. اش من الواقع؟ وانت تعيش بلجيكا، انت شوف انت صلع ولا يصلع ولا يقرع الا البلاء المسلط. انت ما كاين تقصير لا والو، انت هي هو اللي تقصر، انت هي هو اللي تقصر. اش الاحوال؟ ما كاين لا احوال لا حولي اللي ترسخت عندي مالو. وغادي نعطيكم الدلائل. اش من دلائل؟ مش من فراغ. اش من دلائل؟ هاد les ingrédients. اش من ingrédients؟ واش نصبوا حنا في la casserole؟ واش نصبوا في la casserole ديال bourguignon les ingrédients؟ لا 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 سير. بالتاكيد. اش من تاكيد؟ نعلت الله عليك، اش من تاكيد؟ تيقول لهم بالتاكيد. تكلم ليا اش غادي دير؟ وسير ناس اخرين، وسير خصو، وسير خصو اللي وراءها يعني. اش من وراءها؟ مالو تيبونت عليها وراءها. وسير بركة من الكذوب، وسير الله يلعنك، وسير بركة من الكذوب. انا وانت هو الطهراوي. Don't stop stop. لا راس الاولويات ديالهم. اش من الاولويات؟ Right. What did he say? Said, how's his head, huh? He only chopped him down because he couldn't see the view no more. What's he mumbo? What did he say? He said an edge is an edge. He only chopped it down because it spoilt his view. What's Reaper moaning about? أباك الله السي عبد الله. مرحبا. لاباس عليك؟ الحمد لله بخير. عمي الحاج راه تشهى ياخذ من عندك انت اللحيمات. مرحبا مرحبا. وعنده شي لحيمات مزيانين. لا مزيان الشرطة والملوجه وداك الشيء نقي. مرحبا السي الحاج. شحال بغيتي؟ شنو بغيتي؟ كيلو جوج؟ سقيطه سقيطه سقيطه. هل عندك الفرح؟ ان شاء الله. شوف لي هذه. هي هذه. هذه بحالها. لا حتى هذيك مزيانه بحال بحال. وماشي الذبيحة السرية. لا طبع. واش تيخالصي؟ لا على حسابي الحاج عمر. مزيان. تهلا. لاباس عمي. كي داير الوالد؟ كي داير السي محمد؟ بخير الله. ناس مزيانين. الله عمرها دار. هذاك السوارت الحق عليا الطوموبيل باش واخا انا واخا. الله يعاونك. شوف مصطفى من اليوم الا جا عندك تهلا في الحاج. مرحبا مرحبا. اجرها مزيانه. ما تخافش مرحبا. الله يرضي عليك. شي الحمات يكونوا رخيصين. عطينا سيدي ديك السقيطه. تهلا فيك الحاج. الله يعطيك حولي ولد العام. ناس مزيانين هاد الناس والله العظيم. ما عندي ما يتسالك. لا واش؟ لا لا ما عندي ما نقول. ايوا اجي دابا بعدا انت. انا راه خرجت من بالي وسمح لي الصراحة، انا الناس ما كنبغيش نكون بحال هكا. انت راك ما خديتي والو. لا شوف لا لا ما تقولش لا، غتمشي لعند الجزار وقول له يدير لك واحد 2 كيلو ديال اللحم ويعطيك الفاكتوره ورجع عندي نعطيك الفلوس. انا كون عطيتهم لي فلوس بلاش غنولف الدراري ماكله اللحم كي غندير معاهم الحاج. وموجودين فلوس لا الشهرية ولا اللي بغيتي. نرحم لك الوالد. مرحبا مرحبا الله يرضي عليك. سير يلا سربي. اش غدير؟ نسيت ما غتعبر لي واحد 2 ديال الكيلو ديال الهبره بوفتيك ما يكون ولا شي غدير دير لي كيلو شحمه وكل هبره وعمر داك الشيء facture على حساب الحاج. مرحبا مرحبا. الحاج الله يعمر ليه الدار. وفين ما يجي عندك يتقدى علمني، فهمتي؟ الله يحفظك، تهلا ليا في راسك، خمسة ديال الدقيق. عم الحاج، تقول اخوان طولوا بيت الحاج. عم الحاج، عم الحاج، عم الحاج. الرعد. وإلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة. نتمنى لكم جميعا نوما هانئا وتصبحون على خير.